نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا سلام تخاتلتي نبات ميديا كما يكنيهم كما يعلهم أبززلهم سلامن تعنان نعاهم يكون نابلنا لو معلتون كم تلمود استفلالية حصة زلهم مدبات كلنا شير لايك سبسكرايب ناقبرنا دما نزي يوتيوب channel أب معباي كل زكاة لنا كنقبر كم تلمود دقاقيمنا نمحصناكم زغونا يكون حبريتا انت دعالكم زغونا أبز مدب كالا حلو ويدما سب فلترلو تبلا حبريتا انت حرالو بزي أبا تحت زلو غصر سلكي بواتساب كترحونا تقوليهم نحنا دما كم كونتاتو نتي تلوغلنا حبريتا دما نابزبي كنزرقو حقن بتنينا بغت تنبار نابتي لومي عدالينا يزلنا مدب كنبلينا زم إريتريا بريس زبهالو أبز محبراو ميديا زنت خدرلو إرتراويان أحواتنا حدا أقداس زخوني وانا وحبريتا زرقي حمالو كل سبب ما كسمع سلازلو خفلت سلازلو دما كم زلو نابهم كنم بوينا حراي زي ها ويدما اتش إريتريا برس زبهال إرتراويان أبي محبراو ميديا زنتفو نغلط عفنا زبزب نحوصلو بمبال واناوي حساب زرقي حمالو ويدما صحفات أبز سومون زي بركت زبالو إثيوبياويان مروخات ويدما جنرالات عصبات كادرتات عصبات مهرات عصبات سنة بباويان عصبات صلوتي السبات وزته دحري عباي عسب بزبل فقرة سعبتي دقفت دمركاب بصفيحو بلصقنا يزارو اللو سرعات ود بشاشا كمتي كل سب زفلطو ناب سلطان زمصالو منغدي ببرت وي بتانكي ايكونن متيو بمحبراو ميديا اب سلطان ديبو بمحبراو ميديا ابيلوغا اب سلطان كصنحو زخلو مليونات باجت بمسلع ينقسقسالو እዚ ስለ ዝኾነ አባል ስርዓት ወድ በሻሻ ጀነራል ይኹን ሚኒስተር ካድሬ ይኹን አማሓዳሪ ኩሉ ተጠቃሚ ማሕበራዊ ሚድያ እዩ ስርዓት ወድ በሻሻ ኣብ ዝሓለፈ ኣኸይብኡ ምስ ወተሃደራዊ ፀጥታ ኣብ ዝገበሮ ዘተ እቲ ቀንዲ ስግኣቱ ማሕበራዊ ሚድያ ምዃኑ ብዘይ ሕብእብእ ገሊጹሎም ኣሎ ማሕበራዊ ሚድያ ኣብ ኢትዮጵያ እቲ ዝዓበየ ስግኣት እዩ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ዘሎን ፀኒሑን ንሕና ኸ እንታይ ንግበር نحنا إيرتراويان أبا أتقاقما محبراو ميديا بزوح أفلطو يبلنان وي يحصرنا يو زبزحنا إيرتراويان نمحبراو ميديا أبا ولقاوي مع اللامبر أبا هاقراوي مع الله أين وعلونينا وي نهاقراو مع الله أين تقوملونينا زبزحنا مالتيو نابنت أبزسو من بركت زبولو إثيوبياويان سنة ببنياتات صلوت سبات دقفتي سرعات ود بشاشا عسب النابولو مرزي كنزحو انكلو بمحبراو ميديا ناتنا ويدما إيرتراويان صلوتي سباتن سنة بباويان كا أجازاز أباقع تبعستي ني أباشاول زبل وزته كوبسوتو ويدما شرك بلغانيم تقمتات محبراو ميديا مخطئون كل سب فولتو زلوو قصر حاده نحنا إيرتراويان تتكمتي محبراو ميديا أبزهال لنا حالينا أب محبراو ميديا نكونتات هاجرنا نجغننت بالحن مريحنتنا نتوفاينت صنعاتن سراويتنا زغلط بوست مسن نبلو بقطتا مستي ابايتا زلو تتقامي محبراو ميديا سراويت ود بشاچا جنرال يخون ترا وتحضر مينستر يخون كنتيبا كادر يخون حلاف بيت صحفت بقطتا فيت نفيت سلن الرغب عبي ربحا ويدما علامانان شوتنان كنهرم نخيلينا قصر خلته ابز حج ساعات تقمي محبراو ميديا لعلي ميسايلن روكيتن تونጫፊ مخانو كنغنزب يغبا ابزي كنتنقلو زلنا اگداس حبريتا دما كهبكم ه نتي بوغن صلاي زمص زخونه يكون بوست تعذيبكم طراي غدفو زخونه يكون عينت ملسي وي رياكت لايك شير كومنت ايتغورلو مخنياتو ناب كله كسفحن كزرغحن عزل سلتهبو زلهم مالتي لا رسينكم زيدلي قانقا زي متقام نعاليت وي نهايمانوت زقناصب مخنياتو فيسبوك سلازعاتوكم اب موداتا اب محبراوي ميديانا كنقالسلو نخيل اتقندي حدا قانقا امحارنيا سلازخونه اتوم قانقا امحارنيا تمالكو بزلكم عقمي كتنقساقسو صعارو اتوم زيت فولتو والا ايتفلطو شير لايك بمبار
ناب كله كم زرجحن كم زسفحن جبروه لايك شير كومنت انت بزيحو فيسبوك بقدامنت ناي مرأي عدل سرز خفتلو أب موداتا نقولو نتفتاتنا أونزيفنا ناي محبراوي ميديا مالتي سألتات حيلتات من كل قال إيرترا سألتات أركانات سألتات مرحتنا معالتاوي بوست لايك شير كومنت غيرنا دلونتنا كنن صبارق يقبا زوم اتش إريتريا بريس أبزي محبراوي ميديا وانا وزخونة حابريتا زرقحو ويتخاطاتلتي نبات ميديا بتعمي كمسكونو زقبوهم يوم أبزي وانا زدما كله علامهم ويدما أنفتهم كلهم إيرتراويان أب فيسبوك زناتو محبراوي ميدياتات أبزي زلو واناوي قدات أتوكيروم يوم زصرح زلو بستقالنا نحناون نابزي قدات زي أتوكيرنا خنصرح يقبعنا اتحانت دما صبغت حساب زمصا نتي زغلو ويدما نتي نسوم أنصارنا زبسكوس وزلو دما كم زلو أمتينا رياك زي كنا نقبر زلنا بمرتعو أسنينا مالتيو حقنتو نهزبي كنقرالنا من البعض زغنا يكون حلافي زغنا يكون وتحضر ويدما جنرال وغنا إثيوبيا شرق والكلو نتي نحسسو زقالع بو منصر دما أتي حقنا زغنا سئلي نهزبي كنقرب كنقلالنا كمزيلو تزاريبو طرايلنا شرق نبللهم يبلنا مالتيو حراي ناب تزغصل مدب كنحلف تخاتاتلتي نبات ميديا اتدزربحو زلو اب محبراوي ميديا كنرئينا بزناي فانو ابز حلف قربا معالتات زوردوم سعرت ابز محبراوي ميديا انت عينت حسط يقاو حلو اتحق كما يمثلكا النازامدنا خنرئينا بغات تنبار نابزي كبلكم አካባቢ የነበረው ኦፕሬሽን የፉከራው የድንፋታው የሽለላው የቀረርቶ ትልቁ ምክንያት የነበረው ሻዕቢያ ኮሎኔሎችን አሰማርቶ ነበር። ሁለት የሻዕቢያ ኮሎኔሎች የመጀመሪያው ቀን ላይ ተማርከዋል። በይፋ የሚታዩ ሁለት የሻዕቢያ ኮሎኔሎች የአማራ ህዝብ ነቀርሳ የሆነ የኢትዮጵያ ህዝብ በአጠቃላይና የአማራ ህዝብ በተለይ ጠላት የሆነ ባንዳ ቡድን አለ። ስለዚህ ሻዕቢያ ህወሓትና ይሄኛው ኃይል በመሆን የገመቱት የሆነች ኃይል ላይ ጥቃት ሰንዝረው አደጋ አድርሰው ከዛ በኋላ በኢትዮጵያ ህዝብ ውስጥ ይሄ የመከላከያ ሰራዊት አይችልም የሚል መልእክት ለማስተላለፍ እንዲያመቻቸው ጠንካራ ድራማ ሰርተው የአገር ፉከራ የአገር ድንፋታ የአገር ነገር አመጡ። ብዙዎቻችሁ ተመልክታችሁታል። حراي كمزي نسمع زلنا اتي زتوهبم اجندا ابز حلفه قربا معالتات بفانو زغطومم سف زيبل سعرت ويدما كبيت وتهدراو سعرت مالتي بزي اب محبراو ميديا زخفلو دلو ناتو صحابتن عصباتن كمزن ريدلنا ايد ناي حوحاتن ايد ناي شعبيان سلازلويم اب كمز درجه بصيحم ويدما اب كمزي كونتات فانو متقعت قبر فتينم يمزور زلو كمزن سمع دلنا دما كونريلات ناي شعبيا تماريهم بزحات سراويت ناي ويانا دما تماريهم اب تخينات بمبال نزي شربولو تباهيلو مالو اتحق دما بانصاري كمزيلو من حردا تزاريبهم كمزيلو دا محبراو ميديا انت دا كفكرو سمعنا يوم حدا نجر الله مالتي سلازي اتم كونريلات تماريهم زبلهم زلو اتم ناتم كونريلات استمارو يوم كنم صالكم هنا اتم كونريلات ناتم زتمارو ناي شعبيا كونريلات ويدما ناي تግራይ كونريلات يممبال شفان كهبوم يفتنلو اتحق نسي كونن ناتم كونريلات استمارو بفانو نابزي كنم صالكم تخاتاتلتي نبات ميديا እንደምታዩት ኮነሬሉ ነው ዛሬ በዚህ ልክ የተጋለጠ هراي كم زن سمع زلنا تخاتاتلتي نبات ميديا اتحق دما نزي مسل مالتي تمتو يتماركو كونريلهم از محبراو ميديا فانو شرز بلوي اتوم ناتم كونريلات بملوم يمارغو سلازلو كبي سعرات يقطمم سلازلو نزي دما شفان نمهب نهزب ኢትዮጵያ ድማ ንምድንጋር እዚ ወዲት እዚ ክሰርሑ ንሰምዖ ማለና እቲ ሓቂ ድማ እዚ እዩ ስለዚ ፋኖ ብዙሓት ኮነሬላት ማርክሎም ኣለዎ ሓደ ካብኣቶም ካዚ ተሃሪሙ ቆሲሉ ኣብዚ ማሕበራዊ ሚድያ ሸር ዝብልዎ ዘለዉ እዩ ካልእ ኣብ ዝሓለፈ ግዜ ህወሓትን ሻዕብያን ብሓንሳብ እንተደኣ ተጣሚሮም ትግራይ ብሓንሳብ እንተደኣ ተጣሚሮም ኣየዋፃናን ይመፁና ኣለዉ ከጥፍኡና እዩ እዚኦም ኣይከኣሉን እዮም እናበሉ ኣብዚ ማሕበራዊ ሚድያ
عنقرر كبلو نسمع منيرنا حجة يموت لو يطفونا لو نابلو أب زحالة جزء تفرحي أب كوب دم آتينيرو تفرحي معرخ عندي شرع رأي بلون خمزلو معرخ عندي زي تنكف تنكيفهم أفرح خمزلو نزابي ديس كم جمرة هنري مكلاكيا يماركاتشو نيتاتشو متواجه الله لا سيجو كفتش شعبيا هوهات TDF አይገርማችሁ ከምሬ ወዳጆ ጦር ጋር የሚባለው ባለፈው ያማራ ፋኖ ተረሽኗል ተብሏል ያንን ረሳችሁት ዛሬ ግን ስለ ድል ተዋለኝ ለምን ተረሸኑ እነዚያ ህዋት አራይ እዝጋ ልክዕ ምሳዛ ሓለፈት ቪድዮ እንተዳሪና ተኸታተልቲ ነባት ሚድያ ናይ ህወሓት ሰራዊት ተማሪቆም ናይ ሻዕብያ ኮሎኔላት ድማ ተማሪቆም እቲ አጀንዳ ሓደ ይድወሃቦም ሓደ ተዋሂቡ ናብ ኩሎም ኣብዚ ማሕበራዊ ሚድያ ዘለው ለቆምስካ ናብኦም ይዝርጋሕ كم زتري ودلهم كا حدا عينت زربا ويدما حدا عينت أكيدا بمخدمة أبز محبرة وميديا بروباغندا خسر نسمع مالنا السجن يكون نتحكي اتفرحي أبقى بدم سلزاتهم مواد أو سلزات زسانو زيتن كف سلز تنكفو حنسب دما أتاتخيلا سلز تشغل وكاب أدما موت سلزانو عاب سلز قناتهم حجي بزح عنقرر كبلون نسمع مالنا كم زي إتش برس إريتريا دما زبلوا محبراو ميديا معرخ ندي حيال مخانو ازي دريكا حمزي يروم دما نتهزبي يدناغر ولو نتهزبي ኢትዮጵያ ናይዚ ሰብ ዝኽን ረኢና ብዛ ሓለፈ ግዜ ከምዚ ደዛርቦ ዘሎ ምኽንያት እንታይ እዩ እቲ ፍርሒ ኣብ ከብዶም ኣትዩ ዘብለና ዘለኻ ብምኽንያት ኢና ንዑ መረጋገፂ ኾነና ነዛ ቪድዮ እዚኣ ንከታተላ እየመጡ ይህን እየመጡ ነው እንዳትረሱ አንድ ቀን 4 ኪሎ ተያዘ ሲባል ታያላችሁ ትግሬ እየመጣ ነው ሁለቱ ትግሬ ተጠናክሮ እየመጣ ነው አሁን እየመጡ ነው ጥይት አብይ አህመድ ጦር አንድ ጥይት ሲያፈነዳ ታዩታላችሁ ሆ ብለው ነው የሚመጣው ማንንም አያቆማቸው ልታዩ ነው ከመላሴ ጸጉር ሁለቱ ትግሬዎች ባይመጡ በቅርብ ቀን ታዩታላችሁ حراي كم زريام دلنا تخاتلتي نبات ميديا ازي دما تحقي حنساب فرح سلازاتهم ويانن شعبيان زبل حمام سلازحازهم زخونه يخون اب اثيوبيا زغبر نغرات كل غزي مس ويانه من شعبيا انت اتحايزمو كغرمنا يبولن مغنياتو اتفرحي حنساب اب كوبدم حاديرو دقاس يخولهم سلازلو وتر دما يبحرهم سلازلو يتمغنيات كالا ايكونن فانو جن نابزلا على حيلي ديبو بزوار يهون بستفلالي نجارات دما عزيو كابتزنا ورا جزء تنكيريو زركب زلا مالتي نعو مرة جالس يخوننا نزا فيديو زي أون نكتات لا حراي كم زنري أدلنا تخاتلتي نبات ميديا أزيم يبتم فانو زبالو بوملن زنتري وندلهم مكاين تانكتات كي ترفع بزوح قبتن فوكستن أطوارات بممرح حيلهم نبزل على ترزي آده يبوم اللو مالتي سلازي اتي جزي نايتي سرعة دما أبا كربا جزي زحات رولو أقاطامي كمزول دما يرأي كامانياتو كاب جزء ناب جزء أطوارات كأونا سلبو كأونا تعاطرو زبزو أطواري بلو من بمولو كابتي تفاش تكون سراويت نا إثيوبيا كأو ماريهم كأو سليبهم كمسريهم دلهم كاب جزء ناب جزء نحيلو يخدلو سلزي أتي فانوز بهالحيلي السو عب مترشة حمد دفاعهم أستيو ناب تزدلي وويدما نايتفات من قدي كم رحم مخانو هذا تراتر نجار يولن سلزي كل هنا تقاطعت نبات الميديا شارك نبلا لنا بزم محبرة وميديا كل ذكاء لنا هنجبر لنا ببعض من عملتي ناب كلام مثل نسجر دما أزي أب كل العفار زي عقرقر زلو ناي كل العفار إثيوبيا هافتا من نجاداي انتاي زبزلو سكنز معايو سخام ما هو قالوا كفكرني نان سمع زلنا
ብዛዕባኡ ካብ ዝኾነ ነገር እስከ ፅሕፍትላ ምኾነ ንብባ صهيا عن قراء عصب كاما دمهن يجي يره إياه تاريين تشماهم كل دلوتي قبكالته سنم عصبري يا نما دونغل سنم بدي سكسوتي أساكو أكرم سوسيه يوكو بياتكي كوكنا بمفنا عصب تنلح نفسوتي حراي تغاتلتي نبات ميديا ازتري ودلهم زفتات تكال كبدو ازيتي هافتام نقادا يزبال اب كل العفر ابز محبراو ميديا دما عنقرر كبل ودب كبل عصب كبل نسمعو ويدما كزارب نريد لنا حاونا احمد داني محمد بفلاي نايزوم بوغن عفار زمت زغونه يكون حبريتات ابز محبراو ميديا زرقح ايرتراوي حاونايو نيشتي صحفت صحيف نيرو عقل صبت زي غبرو يبولن اب اثيوبيا لعل زخونه عصب نا اثيوبيا كخون زتمنسب انتلو ازي دوبي عس محمد زبلو نايچو نغادايو مخنياتو كا نايچو نغدو كسفحمو هافتو فعبي سلازي امبار وغحه صبح عصب كبل زسمع حج خامو چرق دربيو عبيدي زلو كمزي اب فيديو تملكتو زلهم بزيكاتي بگنزب تبيرو اب محبراو ميديا عصب زبلو سبات زقصر اگديدون عصب ناتنا ياكبلو يغبر مهلاوي ازي كينو چنقت زنقلو عبدان انتاي كخون يخل بمبال ازي ايرتراوي حاونا دصحافو صحفي سلازي انتاي زندحرينا زتكايا زلو فقراتات زتكايا زلو كوسكواسات تدينا نبوليتيكانيات نهافتامات بقى نتوم نسلطانو مناوحي بوليتيكانيات سلطانو مناوحي كمزيوم زعمسولو زفتعات كبدامات برهات ناي دخاتات حزب دما زهوفتمو نعوم انت زي كوينو ندخا حزبي ولا حانت نغير يبولو نت دخا حزبي ماليسوم ناب تميتن دخنتن كشمو كمون ناب موتن كالن نحوار خطفو انت زي كوينو كال زمن لولو نغر يبولو من مالت لذي اتا زطفشت اثيوبيا تبعال هاجر بخمزي نريا زلنا تخيدلا ازي تي بروباغاندو سلازي جينا اتي قالسي اب محبراوي ميديا حساب زغونه كلنا دما صباح نغو زحتتلو صباح نغو دما زحنقلو غداي سلازغونه كنسندن شرك نبل دما نحنا حلافنت يهون مالتي نيرترا تنكيفكا دقيسكا تحضر مالتكا حلمي تراي كون زغد كم رأينا ناي زي تخاتلتي نبات ميديا ابز حلفه غزي بزعبا ناي باچا دبلي يكون كالوت مرقات جنرالات نا اثيوبيا كلنا ايرتراوያን ابز محبراو ميديا شر نبلو سلازنبرنا حيل محبراو ميديا دما معرف اندي اب زونه يكون ناي صلايها بوتا سرسيرو خمزاتو زفلت كوين بزحات اثيوبياوያን دما نزي تتقبابيلوم اتحقي نحزبهم كنغرو جميرا مالو حدا غابو بزعبا ناي باچا دبلي حدا اثيوبياوي تزرغحو ناباهم كنبلوينا تو جنرال باچا دبلي نو بيبال ማን ያምናል ትክክለኛ ስሙም አትንኩት ደበሌ መሆኑን የኢትዮጵያ ህዝብ ያውቃል ወይ ቪዲዮን ወደ በኋላ መለስ ብያሳያችኋለሁ የቀይ ባህር ዘማችነን ከሚሉት አንዱ አዝማች ጀነራል ባጫ ደበሌ ነው ጀነራል ባጫ ደበሌ እዋጓለው ከሚለው ከሻቢያ ጋር አንድ ወቅት ተማርኮ የሻቢያ የኪነት ቡድን ውስጥ በዘፋኝነት በአስተዋቂነት በተወዛጅነት ይሰራ እንደነበረ ስንቶቻችሁ ታውቃላችሁ የምታዩን የኢትዮጵያ ጭቁን ብሔሮችና ብሔረሰቦች ባህል ክፍል በመባል የምንጠራው በዚሁ በኤርትራ ሜዳ በህዝባዊ ግንባር ሐርነት ኤርትራ ስር ሆነን የኢትዮጵያን ቅኝ አገዛዝ ቀንጥሮ ለመጣል በሚደረገው ትግል ውስጥ ለሚማረኩ በሻቢያ ተማርኮ የሻቢያ የኪነት ቡድን ውስጥ ሲያገለግል ነው የምትመለከቱት ተወዛዡን አትንኩት ደበሌ ለምን አንመለከተው እስኪ ተመልከቱት እንግዲህ አንዱ የአብይ አህመድ ዝነኛው ጀነራል የሻቢያ ምርኮኛ ነው ከብርሃኑ ጁላ ጀምሮ በሻቢያ ያልተማረከ የአብይ አህመድ ጀነራል የለም የብልጽግና ጀነራሎችም አክቲቪስቶችም ሳይቀር የሻቢያ ምርኮኞች ናቸው
እነዚህ ናቸው እንግዲህ ቀይ ባህር እንዘምታለን የሚሉት የአብይ አህመድ አምባሳደር ነን የሚሉ እነ ሌንጮ ባቲ ምናምን የሚባሉ ሰዎች የኤርትራ በረሃ ውስጥ በታጋይነት ቁጭ ብለው ማሽላ አገዳ የሻቢያን የማሽላ አገዳ ሲያጭሉ እንደነበረ ስንቶቻችሁ ታውቃላችሁ? እነዚህ ናቸው እንግዲህ መልሰው ሻቢያን ካልወጋን የሚሉት። ወዳጅ መልሰ ይዘ ሄደህ ምትማግደው ኢትዮጵያዊ ወጣት በተአምር አይኖርም። حراي بحكي حيال منسي زي ኤርትራ በረሃ ውስጥ በታጋይ ብያሳያችኋለሁ። حراي تخاتلتي نبات ميديا كم زهن سمعت صنحنا بطعمي حيالي سبزي بوزح حصوتات ناتاتومون يقال على محبراو ميديا كنا تبابعوا ما زقبعنا مالتي سلازي ازينا دما حيلي محبراو ميديا كم زي اتش اريتريا بريس والو مالتي حيلي محبراو ميديا معرف ندي حيال مقانو إذا ما بوزحات إثيوبياوان زي فلت وزنبور تاريخ حجي فايرال كوينو أب حزب إثيوبيا يرأس لزلو نايتهم جنرالات إثيوبيا ما انت عينت بقعات كم زلوهم معرخ ندي فنفنات مقانم كله النافلتهم بقوم زمراح زقنا يغنو تهدر إيرتراك تتكم زي كل أنصار إيرتراك واقع كم زي كل تمرت كوينو ومعلوم على سلازي كنحم غيبلنا شرك نبلكن كلالنا ذكاء لنا كنجبركن كلالنا بزفلنا يو بزخالنا يا من قدي كل جزء نتي نهاجرنا كنسرح كنكل علنا منياتو هاجرنا بلين عيننا قصاب زغنا ساعات كلمة لغت لنا تخاتلتي نبات ميديا بفلاي أبزي محبراو ميديا أب يوتيوب تنتفو تدارو بفلاي أزوم إيرترا نيرنا ويدما نحنا أب إيرترا خمزي يرنا إيرترا خمزي ونابولو بزعبا إيرترا زدلن زيدلن كزارو تمتوهم زلهم دكانستي هنا دك تبعتيو كاب حاسوت زغنة تاريخ كتكتو بزا أقاط أمزي نمحصنكم انتاي كعبسي حاسوت انتاي ترجم له انتاي ربح له سلازي أزوم أب محبراو ميديا تمتوهم أب يوتيوب ناتكم تمتوهم نبيو كرأيكم ويدما سب زيل لنجر نخرئي بمبال ويدما زيل لتاريخ كزرقحو أيتفتنو غنو لكم نفتو بزا أقاط أمي هنياتو زيد اللي تاريخ ويدما زيل لو تاريخ مصحف انتاي يغربحكم انتاي يخطقمكم ترجم زلو ويقول هيكونن منياتو حانصاب دما حساوي مخان كابا على اليوتيوب ويدما بصفنا محبراو ميديا تنتف تتقروا مدبات كلني حاسوت انت داخين صباح نغو ودقيقه مالتي حانت خابهم دما حانتي تخفيلا ويدما اب يوتيوب كتقرب بزعبا إيرترا اب إيرترا هم زنبرت تزارب زبلوا قالن سيتنس معايامو اب كومنت زصحافوا لادما قبل ملسي كم رينا طبقي كاليت غزا أبال أراب عايزو يخنيركي هجرا وأقلقلوت كون ودي خي قبو خفتي إمكي يخمو كمين أبتقرأ كتمت حاسيبكي هجرا وأقلقلوت أبارو عايزور خيدة مالتي خير كلكم بقبلهم يوتعني رنين تمزجيوكا أبزوا تمزجيوكا قرت وصل كاوخا بعلها خا توصيخا مالت ما حزاي عركي كله كيدني لك توصيخا بسمعت كل إثيوبيا وخي ترفي مسانا نيرو كان أين فلتنينا إثيوبيا إيرتراوي قال ما لا قال زبها لي فلتني أبتي شو ساعة أنا صار كل أبراب عايزور مالتي سلازي حار حسط بزغن حزينة تخاتلتي نبات ميديا إثيوبياوي إيرتراوي زبهال نجر أي فلتني أنت قاين زي فلت إيرتراوي كابتي كمتي إيرتراو مخانو بإيرتراو النوتي فلت سلام أنت يا تحسوي نزادي تكم قراب بنزب نخوخ خسي سلام أنت يا تحسوي سلام أنت يا تتصحف تستشمد ده نجرة تزارب تمتي سلازي إيرتراو ترايو نساوا زور نير زخونه يكون إثيوبياوي نساوا زور ده يلن سلازي إيرتراوي زملكوتو إيرتراو هاجراو أقولو تقبل كا نساوا يورد نيرو سلازي قدامي حاسوت بفقري بقى بفقري إنا نتايد بهال نبر نيرنا عفسوا هاجراو أقولت أنا خدر شد شرحي أقل كله كاو تمرق وطي توزيعي كوركل تنسعن حدا نيره أبزلو دق هادي دخل تنسعن حدا نيره توزيعي تبو عمتك أقل كله وطي كاو أبكتت زاختت دساي بلتن عيني تختت أبكتت أبزاني بادمه كالاي حاسوت مجمريا أزي أبكتت دساي بلنن أنا قوات سعيد لغن
كم يجركي دينا بركي ديت فلتي أنا جر حاسد نديو تصحفل كني ختم ببدل لغي أبى كتاب زنبور اللجزء أبى ورالات ناي ويانا قبل علي إرترا أبستجمر اللجزء كل إرتراوي بعلو ككابز اللو بوتاي حرين وتي سلازي نمن تاخد حسوي كم يجرك النحر إرتراوي زي كون كنت أزينا بركي كم يجرك تهوا هون تايت فلتيو قبل علي إرترا ورارك جبر كله حزب إرترا عندي حالات جبر ملسه يبوزت فلتي أنا جريه بالكن كاو كاش عايزر كخدو هجرا وقول قلت أنا تجيف خيدة نسوا مالتي كاو أبهول كافته لا وتمس أب شرشة بركي تأثيره كافت شرشة بركي سبحي زت فيه أول نيران إثيوبيا يعني أودت نيرة ساتو أسخدكم أي فكركم إني نخت علوم قالت وهيلمس تأثيرهم نيرة كاو خبت سربيت مالتي أنا كل إثيوبيا يتيلمس تأثيره قال بلا صوت بحال نيرات إني محزي إثيوبيا إرترا قالني بهاس اللي فلت مالتي سامس تأثيرت في شرشة بركين أنا خايت إثيوبيا يتيلمس تأثيره سلازي أبزغ أتحسد نحر إثيوبيا وخينو مجمريا زورد نجر يبولن أي وردني النحر دا إثيوبيا وين مخانم تفليت أم دما نابيت ما أثرت زقت مغنيات كأيلن نابتزو مصوغ أي ملصو أبتك زيتي بزحات تغاريون إثيوبيا وين أبي إرتراس لزنبور سلازي نحر إثيوبيا وخينو مجمريا زورد نجر يبولن وين ما ورد يلزقود دا أكال يبولن إثيوبيا ويو عندنا تأثيرهم تبلي هذا اللفظ هذا أثر مغنيات يبولن إثيوبيا ومخانم نحر دا ترقابي تقع نابتزو مصوغ أي ملص نريد نسمع تحسوتها كاو أفتي أهديك أبكتت كأمس أبوخ أنا تأثير عندي كأون عرفت حتى تأثير خلص كمل سيجن عرفت سدراير يا أخي قليل اسم صوت شخص أبس مرس قط خوين تاني هراي أبزقها أتي الزجاجة ده حسوت مالتي أب بيت ما أثرت خلا كبيت ما أثرت أب تأثير خلا نعرف حتى تأثير خلا نعرف حتى تفقدوا نابس مراحيدا نابس سدرا عرفت تحلف مالتي شو عرفت حليفها خان بيت ما أثرت تقدم اللس بحاطيرو قلل بزباله منقدي إذا سبزيا تقراويتيا إرتراويت ما أيقونتن سلام تبهال انتاي دمونا بكومنت ونصحيفه ملالو معاس حفر بجاقي معاس كغولغلوت نيركي حساويت دبن زبلكي قال سامريخي 14 مقاله خان يركي نمنتاي تحسوي حاسوت جيغايو حقوم يوم حاسوت جيغايو حاسوت نتا شعو جزي نتا نجز يد سمعك زل زي فلتسب حقيق تمثل تخيليا دحرجن مس جزي بوزحات دعزو بخصبات الله بوزحات زريو خصبات الله كلهم دما حساويت متالليت مدناغريت يوقفوا تخي زي دما اتقطرخ بيه تخلي هو بنت أب عالم بحساوي بمدناغري بلخبات كتفلت حزبك خعبكا كابز زخف نجر كابز زخف وردت يلن سلازم بجاهم ازم اب محبراو ميديا تسرعو تقارون كاب كمزي نحاسوت زغونه تاريخ ويدما كاب كمزي حاسوت زانتاتات وجيهم قوم نجر زلو سراح كتسرحو بዛ አጋጣሚዚ ለበዋና نقرب مالتي اي نحناس كنسرحنا بتدغاغام خمزه عينه سرحات يلكم دما نحنا كاب مقلع دحر اي نبلينا مغنياتو حسوت مخانكم كل سب فلطكم خلالو ازم كمزي نغرات تغبرو ويدما اب كمز سرحات توافرو قرت خاتتلتي نبات ميديا نلومي ادالينيا زنبرنا مدبات نزي استخاتتلكم وي مسل نيرو اب بخال مدبات ونكساب نراخب اب زلهمو سلامن تعلنان نعهم يغن نبات ميديا